عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نعملو كعبات سوفلي بالطن مع بعضنا. ونحطو مغرفة خميرة فورية ونزيدو شوية، ونحطو مغرفة سكر، ونصبو كاس حليب دافي. بسم الله. ونحطو الابيض تاع العظمة، ونحطو نص كاس زيت، ونخلطوهم. نحطو كاس فرينه. بسم الله. نخلطوهم الكل مع بعضهم. ونغطيوها بال papier cellophane، خليوها ترتاح. شفنا العجينة تاعنا لقاوها خمرت. بسم الله. شوفوا تبارك الله كيفاش خمرت. باش نزيدوها توا الفرينة اللي قعدت بعد ما غربلناها، هذه راهي مغربله الفرينة، ونخلطوها. نقعدو نخلطو فيها ونزيدو الفرينة نتاعنا بشوي، نحطو شوية الملح نتاعنا، ونزيدو نحطو الفرينة، نلموها بالغدا. نلم بيديا خير. دميناها العجينة بتاعنا باش نحطوها في الساشي ترتاح شوية، ومن بعد نرجعوها. خمرت العجينة بتاعنا، نسميو بسم الله باش نحلوها بالقلقال بشوية. بسم الله. نحلوها بالقلقال، لا هي جويده ولا هي خشينه. علينا العجينة بتاعنا. لقيت هذه باهيه بالحق تساعدني باش نطبع بها. غليق. اوكي. نعمرو الكعبات نتاعنا، نسميو بسم الله، نحطو شوية الهريسه، نوزوزه شوية بالهريسه. ونحط الطن نتاعنا. بسم الله. نحطو الفرماج الموتزاريلا، موتزاريلا عربي، بنينا برشا موتزاريلا عربي. وهذا الفرماج الرابي ماهوش مستحضر، بنين برشا زاده. ونسكرو الكعبة متاعنا. لما حنا نسيت ما حطيتش الماء، شوية هيك من اللوطه باش تتشد وتلصق. ونجيو من هنا بالطريف هكا نقرصوها بالفرشيطه باش ما يخرجش ال farce اللي في وسطها. او شنو ال farce؟ ال fromage باش ما يذوبش ويخرج. نحطوها في الطبق نتاعنا. كملوا كعباتنا هكا. الكعبات نتاعنا زيناهم، وتوا باش ندخلوهم لل four حكاية نصيف ساعة ونخرجوهم. وتوا خرجنا السوفلي نتاعنا من ال four، بالحق ريحته ما بنها ومشخشخ ما بنو، بالحق مشخشخ بالفرماج ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. بالحق نودكم ولا نشهيكم، وان شاء الله نتقابلوا في فيديو اخر. بسلامه.